شو اسمه في نهاريك اللي الحزب قاعد البازيز وعائلتك وكذا، قولوا عاملين اسقاط وكذا ومحاكمه تاع الاخرى عدم سماع الدعوه، كلها manipulée هذيك، هي ضربته مش ما ضربتوش. مش هو جماعة النظام الحاكم السابق كذا، واحد ترى عطى فلوس كذا ما طلع شيء. تاع اسقاط. مش تولي بعشرة جريمة. تبقى سي بعزيزي هو انسان clochard وعايق والديه. وهي من clochard كيف تراكب تشري marché ساعات انت مرتك ولا انت اختك ولا تكره حياتك تشري برشا تقاط تبيع في تصب كذا قباحه وصاصه ما يسويش فرنك. ما يكون زعيم مستحيل. واستفزها هي مش ضربته الصراحة. استفز فهمتي normal تعطي كف. عاد في الربيع هذاك طبيعي باش يعطي كف. هو كان راح في الثورة الفترة هذيك ما سبقتها فردية في غيرها وكذا، عباد قالقه وفاده ومزمره وكذا. هذيك كان شرار، كان سبب من الاسباب، كان نجم يكون سبب اخر، ينجم يكون الكف نتاعها، انا نقول لك هو يكون اهم منه. الوقت علاش تحرك الشعب التونسي وقتها؟ علاش توقف فيها؟ علاش تحرك الشعب التونسي وقتها؟ خاطر كبرت الحكاية، هي موجودة وقتها مش بقى برك، موجود ثلاثة أربع بلايص. كبرت. مع الفيسبوك واحد خدم واحد حر يعني في عنده نقول الفيسبوك أقوى.